اهلا بيكم وفيديو جديد. النهارده معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. النهارده معانا اقوى 3 ديكورات للشاشه بديل خشب وبديل الرخام. هعرفك كل التفاصيل عنهم وطريقه التركيب واسعار كل حائط، علشان لو جيت تنفذ حاجه زي كده هتطلع بنفس الشكل وهتعرف سعرها كام. اول حاجه معانا الحائط اللي قدام حضرتك ده شاشه بارزه والظهر كله بديل الخشب. بنبدأ ناخد مقاس بديل الخشب وبنقطع بصاروخ أو بصفيحة منشار حسب ما يكون معاك، الصاروخ أفضل طبعا. وبتعلم مكان علبة الكهرباء وبتبدأ تقطعها، ودي يفضل تعملها بصفيحة المنشار عشان الصاروخ ما يوسعش مكان العلبة، بتطلع بنفس الشكل زي ما حضرتك شايف كده. بتبدأ تاخد مقاس بديل الخشب وبتحط سيليكون عظم تركي. مهم جدا يكون السيليكون عظم تركي، والأفضل تشتريه من موان، ما تشتروش من المكان اللي بيبيع بديل خشب وبديل رخام، لان في انواع كده غريبة. فانت خليك في اي موان اشتري منه السيليكون العظم التركي، بيبقى اضمن شوية. بتبدأ تعمل الخلع بتاع الشاشة زي ما حضرتك شايف كده. طبعا مهم وانت بتعمل الشاسيه تسيب مكان كويس علشان الليد يدخل، ما تجيش تركب بديل خشب تلاقي المكان قفل من الجنب. فانت بتسيب 6 سم صافي للخشب وبديل الخشب والليد. بتبدأ تركب زي ما حضراتكم شايفين كده بقية الحائط. طبعا الحائط دوت يعني بيبقى مكلف شوية عشان فيه بديل خشب كتير. عندنا حائط في آخر الفيديو هيبقى أقل تكلفة شوية. بنبدأ ناخد مقاس اللوحة اللي عندنا وبنبدأ نفصلها بالقطر، وبنجيب حاجة مرتفعة كده وبنبدأ نقطع. وزي ما حضرتك شايف كده خدنا المقاس مظبوط. هنبدأ نحط لزق ونحط سيليكون عظم علشان نبدأ نحدد أماكن الشاشة من غير ما ناخد مقاسات ولا نتعب نفسنا. بتحط اللوحة اللي انت عملتها من بديل رخام وبتضغط عليها، بتبدأ تطبع لك في ظهر اللوح زي ما حضرتك شايف كده. طب انت لما تيجي تقطع وتفتح لعلبة الكهرباء انت مش بتعمل حاجة أوسع، انت بتعمل أقل. خليك في الأضمن علشان لما تيجي تثبت اللوحة لو في حاجة ممكن تفتحها بالصاروخ، لكن لو المكان بأوسع من العلبة شكله مش هيبقى حلو. فانت بتقطع زي ما حضرتك شايف كده على القد، وبتيجي بصفيحة المنشار تعمل الطروف عشان لو عملتها بالصاروخ هتفتح فتحة أكبر. زي ما حضراتكم شايفين كده الفتحات أقل، واحنا نقدر بالصاروخ نفتحها أكتر شوية. بعد كده بنجيب السيليكون العظم التركي، بنبدأ نوزع على ظهر اللوح زي ما حضرتك شايف كده. مهم جدا التوزيع يكون قريب من بعض وما تسيبش أماكن كبيرة تكون ما فيهاش سيليكون عظم. طبعا يفضل ان انت تجيب سيليكون عظم لونه رصاصي مش اسود زي ما كان جاي كده. اللون الاسود لو بانت في حتة بتبقى شكلها مش حلو. زي ما حضراتكم شايفين بدأنا نثبت اللوحة. بنبدأ ناخد الشرايح اللي هي مثلا 4 سنتي أو 5 سنتي في المراية اللي في الجنب علشان تبقى كأنها قطعة واحدة. تبدأ تقطع على القد كده وتحط سيليكون عظم تركي وبتبدأ تثبتها بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. وبعد كده معاك طبعا الألوان رسم أو معجون بس يكون قوي. بتبدأ تعمل لون بديل الرخام وبتبدأ تقفل الحروف دي عشان شكلها تبقى شيك زي ما حضراتكم شايفين كده، بدل ما الفاصل يبقى باين. بعد كده نبدأ نفنش الحائط. الحائط ده 2 متر 20 سنتي. تكلفة الحائط دوت خامات بالشاسيه بكل حاجة أنا حسبتها لك هتلاقيها في حدود 6500 جنيه. دي الخامات بتاعة الحائط دوت بالشاسيه بشغل النجار بالكلام ده كله، هتلاقيها في الحدود دي. طبعا مع تغيير الأسعار اليومين دول ممكن تفرق حاجات بسيطة. وزي ما حضراتكم شايفين طبعا الديكورات دي بتغير شكل المكان خالص وبتدي شياكة. انت ممكن ما تزودش ديكورات عندك في المكان وتعمل حائط زي كده يبقى شكله في منتهى الشياكة، وهو العين بتبقى عليه، غير لما تعمل اجناب كتيرة ومش بتبقى شكلها شيك. فانت ممكن تكلف حائط زي كده ويبقى في منتهى الجمال. هنبدأ بقى في الحائط التاني. ده عندنا الحائط مساحته اكبر 4 متر 80 سنتي. اول حاجة بتبدأ باللزق كده وتحدد مكان الشاشة وتحدد مكان اللوح بديل الرخام علشان تتخيل الشكل والعميل يبص على الشكل. وبعد كده بتبدأ تخطط. طبعا الحائط دوت
يعني هيبقى من غير شاسيه ولا شغل نجارة. يعني احنا هنعمله كله بتركيبات مباشرة على الحائط، وهنعمل اللوحة غطسة عكس ما تكون بارزة، علشان الشكل يبقى والفكرة مختلفة، يبقى انت عندك اكتر من فكرة ممكن تشتغل بيها. هتشوف الطريقة دي ممتازة جدا وفي منتهى الشياكة، فكرة هتعجبكم جدا. اول حاجة بتبدأ تقطع الشرايح بديل الخشب زي ما حضرتك شايف كده، وتعمل خلع لعلبة الكهرباء زي ما حضراتكم شفتوا. بعد كده بنبدأ نركب الشرايح الخشب. طبعا الديكورات لما بيدخل فيها بديل خشب كتير بيبقى شكله شيك، بس بيبقى مكلف شوية. بعد ما خلصنا الشرايح الطولي هنبدأ نقطع بصفيحة المنشار. طبعا لو صاروخ هيكون أفضل وأسرع. بعد كده بتبدأ تحط سيليكون عظم تركي، وبتبدأ تثبت الشرايح اللي تحت. احنا بنثبت الشرايح اللي تحت عشان اللوحة تركب عليها، وبعد كده تقفل من فوق. ما ينفعش تركب البديل الرخام الأول، لازم تشتغل بالطريقة دي، ودي أفضل طريقة ممكن تعمل بيها حائط زي كده. بتعلم مكان علبة الكهرباء زي ما حضراتكم شايفين، وبتفرغها، وتبدأ أي علب بتيجي تعملها بتعملها أقل شوية عشان تضمن اللي هي ما يبقاش حاجة أوسع. بتحط بقى اللوح اللي عندك، وبتبدأ تشوف المقاس اللي انت محتاجه من اللوح. زي ما حضراتكم شايفين كده حددنا مكان اللوح، وهنبدأ نفصل الجزء اللي احنا مش عايزينه. طبعا الحوائط الديكورات اللي انا شغال بيها بديل الرخام كله مصري، وجودته ممتازة جدا. يعني انا انصحك تجيب بديل الرخام المصري، مش بيفرق كتير عن المستورد وشكله شيك، وهيفرق معاك في السعر 300 400 جنيه. فانت طبعا اولى، لان احنا عندنا المنتج المصري ممتاز، فانصحك تشتغل بيه. وبنبدأ نفصل الجزء اللي احنا مش عايزينه زي ما حضرتك شايف كده، وبنحط اللزق علشان نطبع مكان علبة الكهرباء بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. بعد ما بنحط السيليكون العظم التركي بنحدد بيه. بعد كده بنحط اللوح بديل الرخام، وبنكبسه على الحائط عشان يطبع لنا مكان علب الكهرباء، وبنفصلها بالصاروخ زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بتفصلها على القد، وبعد كده بتكمل بصفيحة المنشار بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. بتبدأ تراجع بقى على الجزء اللي انت قطعته والعلب، بتأكد ان الدنيا مظبوطة وتمام. بعد كده بتبدأ تحط اللوح، بياخد 2 سيليكون عظم تركي، بتوزعهم بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. مهم جدا التوزيع يكون مفهوش فروقات كبيرة، علشان لما تيجي تثبت تضمن ان اللوح هيتثبت بطريقة صحيحة وتحط على الحروف. بتبدأ تثبت بديل الرخام، وبتضغط كويس جدا علشان ما يبقاش في أي مسافة. ولو في حاجة انت شايفها محتاجة سيليكون بتبدأ تظبطها. معاك الشاكوش الجلد بتبدأ تخبط بيه عشان يوزع السيليكون في الظهر. بتبدأ تكمل شرايح بديل الخشب. ده بديل الخشب المستورد 17 سنتي. الخشب المستورد هو تقريبا أفضل حاجة في السوق دلوقتي. 17 سنتي بيبقى ممتاز جدا. هنا طبعا في شريحة بتبقى أكبر من فوق والحائط مش مظبوط، فأنت بتبدأ تظبط عليها لحد ما بتوصلها بالشكل اللي حضراتكم شايفينه كده. الحاجات دي بتاخد وقت، عشان كده أنا مبصورهاش اختصارا للوقت في الفيديو يعني. بتبدأ بعد كده تركب الشرايح اللي فوق بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. بتمشي بنفس الطريقة لحد ما تخلص الحائط. طبعا بتشوف جنب التكييف انت بتسيب حاجات بسيطة جنب التكييف وفوق، عشان لو حبيت التكييف يتفك او حاجة يبقى في مساحة اللي هو يتفك بكل سهولة. مش من فوق بالذات بتسيب له مساحة شوية، بتسيب له سنتي او 2 سنتي، علشان لو جيت فك ولا حاجة ما يأثرش على الحائط.
بنبدأ نركب الزوي بالطريقة اللي حضرتك شايفها، بتقطع الزوي وبتركبها. هنا مش بنعملها زاوية 45، بنعملها قطع مظبوط عادي، لأن أنت عندك في الزاوية بديل الخشب مضلع، فال45 هيبقى فيها طروف طالعة وداخلة، لكن الطريقة دي بتبقى أحسن شوية في الجزء ده. لكن طبعا الزاوية 45 أفضل، بس في الديكور ده لو قطعتها مظبوط ودخلت في بعض هتكون أفضل، عشان طروف الزاوية 45 ما تبقاش طالعة ونازلة. بنبدأ نفنش الحائط زي ما حضراتكم شايفين كده. الحائط دوت 4 متر 80 سنتي. خامات الحائط دوت في حدود 9000 جنيه. طبعا هو شكله شيك جدا وفي منتهى الجمال، وحائط كبير مش صغير. طبعا انا هسيب لكم الفيديوهات دي بكل تفاصيلها بأسعار. لو انت عايز تعرف التفاصيل اكتر هسيب لكم في صندوق الوصف تحت الفيديو الثلاث فيديوهات اللي موجودين في الفيديو ده بتفاصيل اكتر وادق. زي ما حضراتكم شايفين كده في منتهى الشياكة حائط وفكرته جديدة، اللي انت تحط اللوح يبقى غاطس من غير ما تعمل خشب. اتمنى يكون الديكور ده عجبكم. هندخل في الديكور التالت اللي معانا بقى. الحائط التالت برضك فكرة مختلفة، عشان يبقى عندك 3 أفكار: بارز وغاطس. وبارز نص حائط بديل خشب. أول حاجة بتركب الشاسيه. أنا حاولت أصور لكم أجزاء من تركيب الشاسيه علشان تاخد فكرة عن الموضوع. تبدأ تركب الشاسيه زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد كده بتظبط اللوحة. طبعا المقاسات دي بتبقى مظبطها الأول، وبتركب اللوحة وبتثبتها. طبعا يعني ده وش سينتون، لو انت ما عدتش وش بطانة مفيش مشكلة، هتشتغل على الخشب عادي. بس لو انت في مساحة اللي انت تدي وش سينتون او دهان مط هيكون افضل طبعا. بعد كده بتبدأ تقطع اللوح بديل الرخام زي ما حضراتكم شايفين كده. بتبدأ تفصله بالقطر. برضك الحائط دوت هعرفك سعره والتركيب بكام. بتبدأ تظبط مكان اللوحة الأول، وبعد كده زي ما حضراتكم متعودين عندي على القناة بتاخد المكان العلب دي بنفس الطريقة والفكرة. ودي أسهل حاجة على فكرة اللي انت ممكن تاخد بيها العلب. أحسن في ناس بتاخد مقاسات، بس الموضوع أنا شايفه بيبقى مهلك ومتعب جدا، لكن الطريقة دي هتكون أسهل بكتير. بتبدأ تقطع، وكالعادة طبعا بتقطع أصغر علشان العلبة ما توسعش منك بنفس الطريقة. زي ما حضراتكم شايفين كده تقطع أصغر. دي طبعا الحامل بتاع الشاشة هيبقى متحرك، هيثبت جوه الحائط وهيبقى طالع، وتقدر تحط الشاشة وتضغطه تاني ترجعه مكانه كأنها الشاشة على اللوحة بالظبط. بتبدأ توزع السيليكون العظم التركي. مهم جدا يكون سيليكون عظم تركي ما يكونش صيني. تقريبا ده أفضل حاجة موجودة في السوق دلوقتي، سيليكون العظم التركي. تبدأ تثبت اللوحة زي ما حضراتكم شايفين. طب اللوحة دي لا إما بتثبتها، يعني دي مش ممكن تريح منك، فأنت بتحط حاجة بتثبتها لحد ما بتنشف. علب عندك أو كرسي أو أي حاجة بتثبت بيها لحد ما الحائط يعضم. بعد كده بنبدأ ناخد الشرايح اللي في الجنب بنفس الطريقة كده، ولو ممكن بالصاروخ تنعمها لو انت شايف القطعية ما جاتش مظبوطة، لان هي غالبا ما بتبقاش القطعية مظبوطة 100%، فانت بالصاروخ بتبدأ تظبطها شوية. تبدأ تركب الجناب بتاعة اللوحة عشان يبقى كأنها قطعة واحدة بديل الرخام. بعد كده بنبدأ ناخد مقاس بديل الخشب بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده، وبنبدأ بالصاروخ. طبعا انا جبت لك طريقتين تقطع بيهم، لو انت معاك صاروخ تمام، مش معاك بتقطع بصفيحة منشار. بس طبعا لو معاك الصاروخ هيسهل لك اكتر. بتبدأ تثبت الجزء بتاع بديل خشب الشرايح. طبعا انت لو انت اشتغلت بالطريقة دي
فانت الافضل اللي انت تجيب لحد نص اللوحة، وبتعمل خلع لو قابلت اللوحة البديل الخشب، بتعمل خلع بالطريقة اللي حضرتك شايفها كده. طبعا بتقطع بالقطر، وبعد كده بتبدأ تراك. طبعا اخر شريحتين دول لازم يركبوا مع بعض علشان يبقوا مضغوطين، لان لو ركبت القطعة اللي على الشمال دي مش هتعرف تركب الاخيرة. وبعد ما بتركب بتبدأ تعمل الشرايح اللي فوق واللي تحت بنفس الطريقة كده زي ما حضرتك شايف كده. طبعا ده نص الحائط بالظبط ونص الشاسيه. زي ما حضراتكم شايفين ده فكرة تانية مختلفة، علشان لو انت محتار في موضوع الديكور بتاع الشاشة انا جبت لك 3 افكار. خامات الحائط دوت في حدود 4000 جنيه تقريبا. عرفتك اسعار الحوائط اللي قدامك. لو انت عندك حائط ابعتهولي على الواتس، وعايز تعرف تكلفته ابعتهولي على الواتس مقاسات الحائط على رقم 012 20 35 35 86، وانا هحسب لك الحائط واقول لك تكلفته قد ايه. اتمنى تكون استفدت من الفيديو. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناه اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديده. اشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.